هل تعتقد أنك تعرف البرازيل؟ هل هو بلد السامبا، كرة القدم، أم شيء أعظم بكثير؟ أهلا بكم في عجائب البرازيل، بلد عملاق بطبيعته، أكثر من مجرد بيت شعر. إنه وعد مكتوب في تضاريسه نفسها، في المياه التي ترقص، في الغابات التي تهمس، وفي السماء التي تبدو بلا نهاية. لو كان هناك مكان قررت فيه الخلق الإلهي أن يتجاوز نفسه، فإن هذا المكان سيكون هنا. إذن استعد، لأنك اليوم في وثائقيتنا ستشهد أعظم العجائب لهذا البلد الممدود إلى الأبد، في مهد مجيد على صوت البحر وتحت ضوء السماء العميقة. الآن خذ نفساً عميقاً، لأنه هنا في كوكبنا سنعبر وطننا الحبيب من الشمال إلى الجنوب. وهذه لن تكون رحلة عادية، ستكون لقاء جديدا مع ما ينبض، مع ما يحيا، مع ما يسميه العالم كله البرازيل، لكنه في الحقيقة عملاق لا يعرفه إلا القليلون. كما في لوحة رسمت بيد إلهية، سنكشف الأشكال، الأصوات والألوان التي تجعل من البرازيل نصباً تذكارياً لذات الخلق. بأكثر من 8,500,000 كيلومتر مربع، البرازيل بلد قاري. إنه خامس أكبر بلد على الكوكب من حيث المساحة، والسادس من حيث السكان، بأكثر من 215 مليون برازيلي يعيشون بين الغابات، الجبال، السهول وشواطئ المياه الدافئة. البرازيل موطن ل6 مناطق حيوية، بما فيها أكبر غابة استوائية في العالم الأمازون، وأكبر حوض نهري في العالم، كما تحتوي على ثاني أكبر احتياطي للمياه العذبة على الأرض، وأكبر بانتانال في كوكبنا. هنا الطبيعة لا تزور بل تسود بين الجبال، السهول، الجزر والسافانا. تحتضن البرازيل أكثر من 116,000 نوع من الحيوانات والنباتات الموثقة، واحدة من أكبر التنوعات البيولوجية على الأرض. إنه حقاً مقدس الخلق. إذا كنا في الوثائقي السابق قد استكشفنا عجائب جنوب إفريقيا، فاليوم سنغوص أعمق نحو أكبر بلد في أمريكا الجنوبية، المعروف بالوطن الحبيب، موطن وقلب البرازيليين، الذي ينبض بالأنهار، الغابات، الجبال، والقصص التي نادراً ما يجرؤ أحد على سردها. من سواحل الشمال الشرقي إلى شلالات إجوازو، من الكثبان الرملية التي يرقص معها الريح في مارانهاو، إلى الأنهار التي تحمل الزمن في قلب البانتانال. ستطفو فوق ينابيع خفية في توكانتينس، وتغوص في مياه بونيتو الشفافة، وتسير في صحارى حية تزهر بين أمطار نادرة. لكن قبل ذلك تنفس وتأكد أنك مشترك هنا في قناة كوكبنا، فهذا يضمن أنك ستواصل متابعة وثائقياتنا، وأنت تسافر معنا إلى وجهات لم يركها أحد من قبل. الآن اضبط عينيك وافتح حواسك، لأن محطتنا الأولى ستكون حيث تصنع المياه مرايا، وحيث الحيوانات تحكم بسلام.
سنزور أماكن حيث الصمت مقدس والمنظر يخاطب الروح. في كل محطة جزء من البرازيل الذي يعرفه القليلون، لكن يجب على الجميع أن يشعروا به. أرض التناقضات، حيث يلتقي حر الشمال برياح الجنوب الباردة. ساحل يمتد لأكثر من 7,000 كيلومتر، حيث التنوع هو القاعدة. والآن حقاً خذ نفساً عميقاً، لأننا على وشك عبور حدود المألوف، وأول الأعاجيب ينتظرنا في صمت. بانتانال، مقدس المياه الحية. تخيل سهلا يتنفس، يملأ رئتيه بالماء ويزفر الحياة في كل دورة. نحن في قلب البانتانال، أوسع سهل مغمور بالماء على وجه الأرض. هذا هو البانتانال، كون حي يمتد على أكثر من 150,000 كيلومتر مربع، يتوزع بين ولاية ماتو جروسو وماتو جروسو دو سول، ويمتد بمياهه الرحالة إلى بوليفيا وباراغواي. خلال موسم الفيضان يغمر الماء أكثر من 80% من المنطقة. لا يوجد مكان آخر في العالم يشبه البانتانال. تتحول الحقول إلى مرآة سماوية، تحول طبيعي يحدث كل عام، ويولد عرض حياة لا يوجد إلا هنا، كما لو كان اتفاقا سريا بين الأرض والسماء. في كل فصل لوحة جديدة، تتشكل المرايا المائية، أسراب الطيور تخط السماء، والغروب يحول الأفق إلى ذهب سائل. هنا لا تزال الطبيعة تخضع لزمن الله، صامتة مهيبة بكر، كما لو نحتت فقط لعيون أكثر القلوب انتباها. في هذا الصمت تختبئ أعظم نجمة في البانتانال، أليغور المرقط، أضخم سنوريات القارة الأمريكية ورمز مقدس لهذا الإقليم. صامت، رشيق وقاتل. في البانتانال لا يختبئ اليغور، بل يظهر بفراء ذهبي وبقع سوداء ونظرة تحمل أسرار الغابة. إنه لا يهاجم، بل يراقب، يقرر ويسود. يحتضن البانتانال أكبر عدد من اليغورات المرقطة على الكوكب، وهنا المشاهدات تكاد تكون سحرية. أن تراها بصمت تعبر شريطا من الرمال عند الغروب، كأنك تشاهد الخالق يوقع عمله بنفسه. لكنها ليست وحدها. البانتانال يضم واحدا من أكثر النظم البيئية كثافة على الأرض: طيور التويويو، التماسيح، الكابيبارا، اللخمة النهرية، البومة، التابير، الذئب ذو العرف، وثعالب النهر العملاقة. فوق المياه يمتلئ السماء بالأجنحة. التويويو الرمز الأكبر للبانتانال، يظهر بريشه الأبيض ورأسه الأسود وحلقه الأحمر كعقد، بجناحين يتجاوزان 1.5 متر. يحلق التويويو منخفضا فوق الحقول المغمورة، يهبط على فروع يابسة، وهناك يبدو كأنه يراقب كل حياة تهتز تحته. الببغاوات زرقاء، حمراء، خضراء، ترسم السماء كضربات فرشاة حية. طيرانها صاخب، لكن جمالها صامت، كما لو أن اللون يتكلم أكثر من الصوت. في الأنهار والبحيرات
تجتمع الكابيبارا في مجموعات، التماسيح تستريح بعيون نصف مغمضة، والقضاعة تلعب على الضفاف، والبلشونات تحلق كالنوتات البيضاء فوق نوتة الماء. كل شيء يبدو منظما، كل حركة إيقاع، كل صوت لحن من الطبيعة في انسجام كامل. بين ضفاف الأنهار وفروع الأشجار الملتوية تحدث الحياة في كل ثانية، وصوت الغابة سيمفونية لا تفهم إلا بالروح. خيول تعبر الحقول المغمورة، والرعاة البانتانال يمتطون خيولا تخوض المياه حتى بطونها، يحملون تقاليد عمرها قرون ويعيشون في وئام مع الأرض. هنا لا يزال الإنسان يصغي إلى الطبيعة. على ضفاف نهر باراغواي تحتفظ مدينة كورومبا بقلب البانتانال الحضري، ومنها تنطلق الرحلات الاستكشافية التي تعبر اللانهاية، وهناك تتراكم القصص مثل طبقات الطين. عندما تغرب الشمس يذوب السماء في برتقالي، وردي وذهبي، كأن الله يرسم بيده ختام اليوم. المنظر لا يختفي بل يتحول إلى تأمل خالص، وفي تلك اللحظة تفهم لماذا يسمون البانتانال مقدس المياه الحية. يضم البانتانال أكثر من 4000 نوع من النباتات، وحوالي 650 نوعا من الطيور المسجلة. إنه أحد الأماكن ذات أعلى كثافة بيولوجية على الأرض، ذخيرة حية مقدسة برازيلية. أن ترى، تشعر، تسمع وتتنفس هذا المكان هو أن تعيد الاتصال بالخلق. هنا كل شيء له هدف، ولا شيء يحدث صدفة. لا طيران البلشون ولا صمت اليغور المرقط. إن كان البرازيل قصيدة نحتتها الطبيعة، فالبانتانال هو بيته الأكثر سيولة، بيت يتحرك ويعلمنا جمال أن نترك كل شيء يجري. لكن إن كنت تظن أن الماء لا يسيل إلا في الأنهار، انتظر لترى ما يفعله الريح به في قلب الصحراء. الوجهة القادمة ستتحدى منطقك وتأسر نظرك. لينسويش مارانينسيس، حيث يرسم الريح الماء. أنت على وشك أن تطأ قدميك واحدا من أكثر الأماكن سريالية على الأرض، صحراء تزهر بالمطر، حيث ينحت الريح الكثبان التي تنحني مع الريح، وتتشكل بحيرات بلورية تحول الصحراء إلى أرخبيل من مرايا سماوية. أهلا بكم إلى الحديقة الوطنية للينسويش مارانينسيس في ولاية مارانهاو، بين بلديات باريرينهاس، سانتو أمارو وبريميرا كروز، واحدة من أكثر المناظر الطبيعية سريالية على الأرض. تغطي لينسويش مارانينسيس أكثر من 1500 كيلومتر مربع، بحر من الرمال البيضاء يمتد إلى ما لا تدركه العين، تقطعه فقط بحيرات بلورية تولد من السماء نفسها. يمكن أن تصل الكثبان الرملية إلى ارتفاع 40 مترا،
وتتحرك باستمرار مع نفس الرياح الشمالية الشرقية. إنها قمم حية ترسم خرائط جديدة مع كل فجر. خلال الصيف يبدو المشهد جافا شبه قمري، لكن بين يناير ويونيو يحول المطر الرمال إلى لوحة مائية، ويشكل آلاف البحيرات العذبة التي تعكس السماء كما لو كانت بوابات. أشهرها بحيرة الزرقاء، تليها مباشرة البحيرة الجميلة، لكن هناك المئات من غيرها، بلا اسم بلا تسجيل، فقط صمت وجمال في أنقى حالاته. ثم تغوص وتدرك أن هذا الماء ليس مجرد سائل، إنه حي بمياهه الدافئة، قاعه الرملي، وإحساس بأنك تطفو داخل معجزة. وأنت تمشي في هذه الصحراء الرطبة، يصبح صوت خطواتك على الرمال موسيقاك الخاصة. لا توجد أشجار، لا يوجد ظل، فقط سماء، نور ورياح. الجسد يتعب، لكن الروح تضيء. إنها كالمشي فوق حجاب من الرمال يخفي قصصا تعود لآلاف السنين، منحوتة بالريح وبالأبدية. الإحساس أنك على كوكب آخر، حيث يتسرب الزمن في صمت، وحيث الطبيعة تعيد كتابة قوانينها الخاصة. بين يونيو وأغسطس تبلغ البحيرات ذروتها، ويتوزع آلاف السياح عبر الحديقة، لكن رغم ذلك يسهل أن تجد جزءك الخاص من العزلة المقدسة. هناك بين كثيب وآخر يقول الكثيرون إنهم يشعرون بوجود شيء أعظم، سكينة تحتضن، صمت يشفي، كما لو أن المشهد كان صلاة مصنوعة من الرمل والماء الحي. الحديقة الوطنية للينسويش مارانينسيس تعتبر واحدة من 7 عجائب طبيعية في البرازيل، محمية بالقانون منذ عام 1982، ويدرسها العلماء من جميع أنحاء العالم، الذين لا يزالون يتساءلون كيف لشيء كهذا أن يكون ممكنا. عندما يغوص الغروب فوق الكثبان تكتسب الظلال ملامح ذهبية، تهب الرياح بلطف أكثر، وكل شيء يتحول إلى معبد منحوت من الضوء والرمل. لينسويش مارانينسيس ليست مجرد وجهة، إنها حالة ذهنية، مكان حيث تتنفس المناظر الطبيعية وتجد الروح مأوى في أجمل عزلة موجودة. قليل من الأماكن في العالم تثير هذا الشعور بأننا داخل شيء مقدس. هنا يرسم الريح الماء، والخلق يلامس الجلد كهمسة. وإذا وصلت إلى هنا، اترك في التعليقات الكلمة السرية لهذا الوثائقي: نسيم، فقط هذا نسيم. وهكذا سنعرف أنك أنت أيضا شعرت بتلك الطمأنينة التي لا تفسر. وإذا كنت تعتقد أنك رأيت ما يكفي، فانتظر حتى الوجهة القادمة. هناك في قلب البرازيل تنام البلورات تحت أنهار خفية، والحجارة تحمل النور. السيرادو البرازيلي، كريستالات الأرض في قلب البرازيل.
في قلب البرازيل ينبثق بيوما ينبض بشكل مختلف، يبدو جافا لكنه يخزن الأنهار في داخله. السيرادو المعروف بمهد المياه، فمن هنا تولد الأنهار التي تغذي ثلاثا من أعظم الأحواض النهرية في أمريكا الجنوبية، لتصل إلى أنهار مثل ساو فرانسيسكو، توكانتينز، أراغوايا وحتى الأمازون. وفقا للمعهد البرازيلي للإحصاء والجغرافيا، يغطي السيرادو حوالي 25% من أراضي البرازيل، يمتد على أكثر من 2,000,000 كيلومتر مربع، ويتوزع عبر غوياس، توكانتينز، ماتو جروسو دو سول، ميناس جيرايس، باهيا، مارانهاو، والمنطقة الفيدرالية. إنه ثاني أكبر بيوم في البرازيل، وواحد من أقدم بيوم الكوكب، بأكثر من 11,000 نوع من النباتات، كثير منها لا يوجد إلا هنا. إنه حديقة سرية مكشوفة للشمس بسهوله المفتوحة، تكويناته الصخرية، شلالاته البلورية، وغاباته الجافة التي تنفجر بالحياة خلال موسم الأمطار. عند النظر عن قرب يكشف السيرادو عن جواهره المخفية. في مدينة بونيتو في ماتو جروسو دو سول تنبع المياه من عيون الأرض، وتشكل أنهاراً بشفافية لا تصدق، أنهار شفافة كالزجاج، وتكوينات من الحجر الجيري كأنها نحتت باليد من قبل الخالق نفسه. الغوص في نهر دابراتا كأنك تسبح داخل كريستال سائل بين أسراب ملونة من الأسماك ونباتات ترقص مع التيار، الإحساس أنك داخل حوض مائي مخفي في قلب القارة. شمالا في غوياس نجد تشابادا دوس فياديروس. المشهد يتغير، هناك كريستالات الكوارتز تطفو على السطح، تعكس النور، مقدس روحي وطاقة حية. يحتضن أماكن مثل وادي القمر، شلالات نهر بريتو، شلال سانتا بربارا، ومسارات تبدو وكأنها تقود الروح عبر بوابات من عالم آخر. يعتبر هذا المكان من قبل الكثيرين نقطة طاقة. هناك من يقول إن فيه ينبض شاكرا الكوكب، لكن حتى لمن لا يؤمن يكفي أن يتأمل وادي القمر ليشعر أن الزمن هناك مختلف. لكن الأمر لا يقتصر على الروحانيات، فتشابادا دوس فياديروس موقع تراث طبيعي عالمي لليونسكو منذ عام 2001، لقب يكرس تنوعها البيولوجي النادر وتكويناتها الجيولوجية التي يزيد عمرها عن 1,800,000,000 سنة، وأهميتها الحيوية لتوازن السيرادو البرازيلي. أما تشابادا دوس غيمارانيس في ماتو جروسو فهي مشهد آخر. هناك يعلم مرصد المركز الجغرافي النقطة المركزية لأمريكا الجنوبية، توازن جغرافي يتردد صداه في الروح. المنظر يرتفع، جدران صخرية شاهقة، أودية عميقة، وشلالات تهوي مثل حجاب ينحدر ببطء، تشكل المشهد وتذكرنا أن الخالق أبدع في هذه الأرض. يحتضن السيرادو حوالي 1600 نوع من الحيوانات. إنه موطن لأنواع بارزة مثل الذئب ذو العرف، آكل النمل العملاق، النعامة الأمريكية، البومة والسريمة.
جميعها متكيفة مع هذه الأرض الصلبة وهذه الحياة المرنة التي لا تستسلم أبداً. إنه واحد من أعظم التنوعات البيولوجية على الكوكب، ومع ذلك واحد من الأكثر تهديداً. كنز صامت يقاوم بشجاعة في قلب بلد يحلم ويضيء. السيرادو هو البرازيل العميقة التي تصمد حتى عندما لا ترى، بيوما يحمل الأنهار في داخله كريستالات في أرضه وحكمة قديمة في هوائه الجاف. إذا كان شيء بداخلك قد استيقظ مع القوة الخام والمقدسة للسيرادو، فتأكد أن قناة كوكبنا أصبحت علامتك. أنت الذي تشاهدنا عبر التلفاز، سيكون لك شرف أن تكتشف قبل الجميع الأماكن التي لا يزال العالم يخفيها سراً، لأن من يكون معنا لا يشاهد أبداً بنفس العيون. والآن جهز عينيك، لأننا سنخرج من قلب الأرض ونتجه إلى جزيرة يحرسها الخالق نفسه، جنة تحيط بها الزرقة من كل الجهات، حيث حتى الزمن يبدو وكأنه يتوقف. فرناندو دي نورونها، الجنة التي احتفظ بها الله لنفسه. تخيل أرخبيل تحيط به مياه يتغير لونها من الفيروز إلى الأزرق العميق، حيث ترقص الدلافين كل يوم والزمن يتباطأ ببساطة. لقد وصلت إلى فرناندو دي نورونها، قطعة من عدن سقطت في البرازيل وحميت بعناية، جوهرة الأطلسي الجنوبي بمساحة لا تتجاوز 26 كيلومترا مربعا. نورونها موقع تراث طبيعي عالمي لليونسكو منذ عام 1992، معترف بها بتنوعها البيولوجي البحري ولأنها من أكثر النظم البيئية حفظاً على الكوكب. الجمال هنا ليس فيما يرى فقط، بل فيما يشعر به، كأن كل موجة، كل صخرة وضعت بيد خالق كريم. خليج سانشو صنف مراراً كأجمل شاطئ في العالم من خلال تصنيفات دولية مثل تريب أدفايزر تشويس، ويوصل إليه عبر سلالم محفورة في الجرف، كأنه يجب أن تستحق رؤية الجنة من الأعلى. المشهد يخطف الأنفاس، نصف دائرة من الرمال الذهبية بمياه صافية وشعاب مرجانية مخفية تحت السطح، دعوة للغوص وللتأمل. على بعد دقائق قليلة يوجد خليج الخنازير، صغير سري محاط بصخور سوداء، ويحرسه عملاقان من الحجر، تل التوأمين، واحد من أكثر البطاقات البريدية رمزية في البرازيل. نورونها تأوي أكثر من 200 نوع من الأسماك، إضافة إلى السلاحف البحرية، الدلافين الدوارة، وأسماك القرش الوديعة التي تسبح بهدوء بجانب الغواصين، كأنك تغوص داخل فيلم وثائقي لكن على الهواء مباشرة. يمكن أن تتجاوز الرؤية تحت الماء 50 متراً. إنه واحد من أفضل مواقع الغوص على الكوكب، حوض طبيعي بلا زجاج، بلا حواجز، فقط طبيعة في أنقى صورها. يعمل مشروع تامار في الجزيرة منذ الثمانينيات لحماية السلاحف البحرية التي تضع بيضها على الشواطئ، كما يراقب
مشروع الدلفين الدوار الحيتانيات في المنطقة التي تستعرض بألعابها البهلوانية، كما لو أنها تعلم أنها جزء من العرض. الحفاظ هنا أولوية، يحدد عدد الزوار يومياً، تفرض رسوم بيئية وقوانين صارمة لضمان أن يبقى هذا الجزء من الجنة بلا مساس رغم أنظار العالم عليه. لكن نورونها ليست بحراً فقط، مساراتها تقود إلى منصات مخفية مثل حصن سيدة العلاجات أو مرصد الدلافين الذي لا ينسى، حيث تشرق الشمس كما لو أنها تقبل المحيط. وفي نهاية اليوم يتلون صخر بيكو بالذهبي، يهب النسيم برائحة الملح والحرية، وغروب الشمس يسكت حتى أجمل الكلمات. نورونها أكثر من مجرد وجهة، إنها صلاة جغرافية، مكان تتجلى فيه خلق الله بلا فلاتر، وحيث تنحني الروح امتناناً. لهذا يقول الكثيرون إن هذا الأرخبيل لا ينتمي إلى الزمن بل إلى الأبدية، محفوظ بمفاتيح 7 من قبل الخالق نفسه. لكن المحطة التالية ستأخذك إلى جبال تخفي ستائر ماء، كهوف تلمع كالكريستال، ووديان حيث يمشي الزمن ببطء. استعد، سنذهب إلى تشابادا ديامانتينا. تشابادا ديامانتينا، حيث يجري الزمن بين الجبال والأسرار. في قلب باهيا ترتفع الجبال كحراس للزمن، المشهد قاس لكنه شديد الشعرية، وكل حجر يبدو وكأن له قصة يرويها. لقد وصلت إلى تشابادا ديامانتينا، واحد من أعظم الكنوز الطبيعية في البرازيل، بأكثر من 38,000 كيلومتر مربع. هذه الحديقة الوطنية أكبر من دول أوروبية بأكملها. هنا التضاريس درامية، أخاديد عميقة، هضاب مرتفعة، كهوف مغمورة بالضوء، شلالات عملاقة، وأنهار جوفية نحتتها ملايين السنين. شلال فوماسا بارتفاع يقارب 400 متر هو الثاني الأعلى في البرازيل، لكن الأعجب أن الماء يتلاشى في الهواء قبل أن يلامس الأرض. يحيل الريح السقوط إلى ضباب، خالقا رقصة لجزيئات معلقة، مشهد يبدو سحريا لكنه حقيقي تماما وعميق الأثر. في وادي باتي الذي يعتبر من أجمل المسارات في العالم، تعرضت الطبيعة عظمتها في صمت. تلال خضراء، أنهار بلورية، وقرى منعزلة تحفظ سلاما لا يمكن شرحه. إنه مكان حيث يمشي الزمن ببطء، حيث تتردد خطواتك فوق حجارة عتيقة، ويبطئ عقلك، كأن كل منعطف في الوادي كان وقفة مقدسة. كهف براتينيا
هو غوص في مياه زرقاء مضيئة صافية لدرجتي وكأنها تضيء من الداخل. مقدس سائل حيث حتى الصمت يبدو لامعا. تنوع تشابادا البيولوجي ثري للغاية. بروميليا أوركيد، أشجار الإيبية البنفسجية وطيور مثل الطائر الطنان الذهبي تطير بين الجدران الصخرية كأنها رسل لا مرئي. وفي هذا المشهد الخلاب يقف تلباي إناسيو، منصة أسطورية حيث يحول الغروب السماء إلى ذهب سائل، والريح يبدو أنه يهمس بالحكمة. تقول الأسطورة إن عبدا فر قفز من هناك هاربا من المطاردة، وأن الريح حمله إلى الوادي منقذا حياته. قصة هروب، لكنها أيضا قصة إيمان وحرية. في تشابادا ديامانتينا الأيام طويلة والليالي مليئة بالنجوم. كل مسير هو دعوة للتأمل، عودة إلى الجوهر. إنه مكان لا ينسى، لأنه لا يكشف عن نفسه مرة واحدة. يجب أن تعود وتعود من جديد، كما يزور المرء صديقا قديما أو يعيد زيارة روحه. تشابادا أيضا روحانية. كثيرون يأتون بحثا عن شفاء، عن إجابات، أو عن صمت يتكلم أعلى من ضجيج العالم، ويجدون. تجتمع مجموعات للتأمل في الوديان، لمشاهدة شروق الشمس في صمت، أو فقط للشعور بالطاقة التي تنبض تحت الأقدام. اتصال يغني عن الكلمات. هناك الزمن لا يجري بل يستريح، والزائر يتعلم أن يبطئ، أن يتنفس بعمق أكبر، أن يشكر لمجرد وجوده هناك. إذا كنت تشاهدنا عبر التلفاز، خذ هاتفك وأخبرنا في التعليقات من أين تتابعنا، وأي مكان في هذا الوثائقي أسرك حتى الآن. نريد أن نعرف ما الذي جعل قلبك يخفق بقوة أكبر. والآن خذ نفساً، لأننا سننتقل من أعماق الصخر إلى قلب الرمال الذهبية. الوجهة القادمة هي البرازيل السحرية التي تطفو فوق المستحيل. توكانتينس العميق، البرازيل الساحرة التي تطفو في قلب العالم. في قلب البرازيل مكان حيث ينحني السراد أمام سحر المياه، حيث تظهر الكثبان في وسط العدم، وتنبع الأنهار من حيث لا يتوقع وجود منبع. هذا هو توكانتينس العميق. جالاباو هو رمزه الأكبر، منطقة من التناقضات الحادة، حيث تعانق الأرض الحمراء زرقة البحيرات، وحرارة الشمس تبدو وكأنها تشكل المشهد بيديها. بأكثر من 34,000 كيلومتر مربع، تعد حديقة جالاباو الحكومية واحة من الرمال، الماء والصمت، واحدة من آخر الملاذات البرية في البرازيل، وجنة لم يمسها بعد سيل السياحة. كثيب جالاباو، تلة من الرمال البرتقالية ترتفع فوق الغطاء النباتي، وعند الغروب تتوهج مثل جمرة حية، واحدة من أكثر المشاهد الطبيعية تصويراً في البلاد.
وأسفلها مباشرة توجد الفيرفدوروس، ينابيع مياه بلورية تندفع من باطن الأرض بقوة كبيرة تمنع الجسد البشري من الغرق. الطفو هنا هو تحد للجاذبية. فيرفدورو بيلا فيستا واحد من أكثرها إدهاشا، مياهه بلون الفيروز، تحيط به النباتات وصمت، يبدو كأنه يبارك من يغوص فيه. شلال فورميغا يهوي بلون الزمرد فوق الصخور البيضاء، صغير لكنه آسر، كأنه منحوت بيد الخالق. سيراس جيرايس تجمع جدرانا صخرية، أخاديد، كهوفا ووديانا خفية. إنها أكبر مجموعة جبال في توكانتينس وملاذ حقيقي لعشاق المجهول. وفي قلب هذا المشهد تقع بحيرة الياباني، مسبح طبيعي بمياه خضراء زمردية يخفي في داخله كهفا مغمورا. جمال متقن لدرجة تجعل منه مشهدا يبدو كصورة رقمية. هذه الأرض المقدسة موطن لشعوب تقليدية، الكيلومبولا، مجتمعات الاستخراج، وحراس الأرض الذين يعيشون في تناغم مع الطبيعة بحكمة وباحترام عريق. في جالاباو الزمن مختلف، أبطأ، أثقل، الصمت عميق، الضوء حارق، والريح يتكلم كما لو كان جزءا من المشهد. لمن يصل كأن العالم يتوقف عن الدوران للحظات، كأن كل شيء يختصر في 3 كلمات: أرض، ماء، وروح. ثم تدرك أن هناك أماكن في العالم خلقت ليس فقط لكي ترى، بل لكي تحس بالروح. توكانتينس العميق واحد من هذه الأماكن. ورغم أنه لا يحظى بالشهرة الإعلامية، إلا أن هذا الجزء من البرازيل يحمل قوة صامتة خاملة، قوة تغير من يزوره، تطهر وتترك أثرا أبديا. إذا رسم الله خرائط بالمشاعر فهنا وضع السحر. كل فيرفدورو، كل سلسلة جبال، كل منعطف نهر يحمل جزءا مما هو مقدس. وهكذا يستمر توكانتينس عائما في قلب البلاد، كسر يكشف فقط لمن يجرؤ على الوصول، لأن ليس كل جنة خلقت لتكتشف بسهولة. وربما لهذا السبب لا يزال نقيا، كاملا، حقيقيا، مكان حيث البرازيل ما زالت تهمس بدلا من أن تصرخ. وإذا كنت قد وصلت إلى هنا فتأكد أنك مشترك في قناة كوكبنا، فهذا يساعد على إبقاء الرحلات والقصص والمناظر حية التي لا تجدها إلا هنا. في وجهتنا القادمة الرمال بيضاء، البحر هادئ، والرياح هبت شعرا فقط لتصنع الشمال الشرقي. شمال شرق البرازيل الساحلي، هدية المياه الدافئة التي تلمس الروح. شمس طوال العام، مياه دافئة تعانق البشرة، ومشاهد تبدو وكأنها تبتسم. نحن على ساحل الشمال الشرقي، حيث يأتي الدفء من الطبيعة ومن قلب الشعب.
من مارانهاو حتى باهيا 9 ولايات تحيط شاطئ الشمال الشرقي، أكثر من 3000 كيلومتر من الشواطئ، منحدرات ملونة، مسابح طبيعية، وشعاب مرجانية ترسم قاع البحر كفسيفساء إلهية. في ماراجوجي ألاغواس تنحسر المياه عند الجزر فتكشف مصاطب رملية، وغاليس الشهيرة مشهد طبيعي يبهر زوارا من كل أنحاء العالم. أما في بورتو دي غالينهاس برنامبوكو تنزلق القوارب الصغيرة فوق مياه ضحلة وشفافة، أسماك ملونة تسبح بين الأقدام كأنك تسير داخل حوض مائي حي. منحدرات كانو كبرادا في سيارا تنهار نحو الرمال مثل منحوتات قديمة، ألوان من طين، ريح وملح، مشهد يبدو كما لو رسم بيد فنان. في باهيا الساحل الجنوبي يحتفظ بجواهر مثل ترانكوسو، كارايفا وأرايال داجودا، قرى صغيرة بروح عريقة حيث يتباطأ الزمن وتستقر الجمال في البساطة. جيريكواكوارا في سيارا صنفت إحدى أجمل الشواطئ على الكوكب، كثبان تتنقل مع الريح، صخرة مثقوبة نحتها الزمن، وغروب شمس يختتم بالتصفيق. في بيبا ريو غراندي دو نورتي تظهر الدلافين في الخلجان، والبحر يتلون بالأخضر والذهبي حسب زاوية الضوء، كأن الشمس والبحر في انسجام. وحتى في أكثر الشواطئ عزلة مثل شاطئ بايفا، شاطئ كالهيتاس أو شاطئ المرآة، هناك شيء مشترك: الصمت بين الأمواج الذي يبدو وكأنه يقول: أنت بالضبط حيث يجب أن تكون. هذا الساحل البرازيلي هدية مستمرة، ليس فقط للعيون بل للروح، دعوة للراحة، للامتنان وللاتصال بما هو جوهري. وبين أشجار النخيل والمد والجزر والابتسامات يقيم الشعب الشمالي الشرقي، شعب مضياف قوي صامد، يحول كل شاطئ إلى بيت مؤقت للقادمين. المطبخ، الحرف اليدوية والإيقاعات مثل الفريفو من ريسيفي، الفورو من كاروارو وكامبينا غراندي، الماراكاتو من نازاري داماتا والآشي من سلفادور هي تعابير حية لهذه الأرض المباركة، مكان حيث كل شيء يرقص حتى الزمن. وربما لهذا يبدو كل غروب شمس أجمل هنا، لأن الأمر ليس مجرد تغير لون السماء، بل قلب من يشاهد الذي يغير إيقاعه ويتعلم أن يستريح. لو كان هذا الجزء من البرازيل صلاة لكانت مصنوعة من الملح، الشمس والأمل، جزء مقدس من الساحل، حيث لمسة الماء الدافئ تذكرنا بأننا أحياء. وإذا كنت قد وصلت حتى هنا فاكتب كلمة السر لهذا الوثائقي: نسيم. فقط هذه الكلمة: نسيم. من يفهم سيفهم. في الوجهة القادمة تنبض الحياة بإيقاع الغابة، مكان يلتقي فيه نهران لكن لا يمتزجان، حيث يبدو كل شيء صامتا لكن كل شيء حي.
الأمازون تنفس الأرض بين نهرين و1000 أغنية. تخيل غابة شاسعة إلى حد أنها تحتل ما يقارب نصف الأراضي الوطنية، بيت حي يتنفس، يغني ويخفي في صمته أسراراً لا يستطيع أي قمر صناعي أن يترجمها. بمساحة تتجاوز 5.5 ملايين كيلومتر مربع، الأمازون هو أكبر بيوم استوائي على وجه الأرض، يمتد عبر 9 دول، وأكثر من نصفه يتركز في البرازيل. كاتدرائية طبيعية حيث كانت يد الخلق كريمة. أنهار هائلة تشق الغابة كأنها شرايين حية: نهر الأمازون، النيغرو، سوليموينز، ماديرا، تاباجوس، وعشرات الروافد التي تشكل معا أكبر نظام نهري في العالم. أحد الظواهر الأكثر غموضاً يحدث حيث يلتقي نهران النيغرو وسوليموينز، يجريان جنباً إلى جنب لمسافات طويلة من دون أن يمتزجا. تباين ساحر بين المياه الداكنة والطين الفاتح. من الأعلى تبدو الغابة بلا نهاية، سجادة خضراء بلا درز تنبض بالحياة. هنا تعيش دلافين وردية، كسالى، شيطان البحر النهري، طيور الطوقان، الجاغوار الصغيرة، وقبائل كاملة. على ضفاف الإغارابي تعيش المجتمعات النهرية في بيوت مرتفعة على أعمدة. القوارب هي المدارس، سيارات الإسعاف والأسواق، والزمن يقاس بالفيضانات، بالقمر، وبأغاني الطيور. أصوات الأمازون فريدة، لا تسمع فقط بل تحس: نقيق الضفادع، صفير الرياح بين قمم الأشجار، الماء يشق الصمت، كل شيء يبدو منسقاً كسيمفونية من الخالق. الغابة أيضاً مختبر حي، أكثر من 40,000 نوع من النباتات، وواحد من كل 10 حيوانات في العالم يعيش هنا. لكن الأثمن غير مرئي: الأكسجين. الأمازون يتنفس نيابة عنا جميعا، لكنها أيضا تعاني من قطع الأشجار، من الحرائق، ومن الجهل. الحفاظ على هذه الشساعة هو الحفاظ على المستقبل، هو العناية بما يعتني بنا حتى وإن لم نطأها أبدا. من المستحيل أن تغادر الأمازون كما دخلتها، لأنها تحرك شيئا عميقا، شيئا أزليا، وكأن الغابة توقظ داخلنا جزءا منسيا. والآن نخرج من الغابة، لكننا نبقى محاطين بالماء، إلا أنه هذه المرة لا يجري بل يسقط بقوة، بصوت، وبروح. في الوجهة القادمة يبدو وكأن السماء تنهار فوق الأرض، لكنها مجرد طريقة أخرى لإظهار أن طبيعة البرازيل لا تعرف حدوداً. شلالات إغواسو، عندما يسقط السماء على الأرض. هناك لحظات تتحدث فيها الطبيعة بأعلى صوت، وكل ما حولها يصمت. على الحدود بين البرازيل والأرجنتين السماء حرفياً تنهار، وما ينزلق من حافة العالم
هو الماء والحياة والرهبة. شلالات إيغواسو هي مجموعة من أكثر من 270 شلالاً ممتدة على طول يقارب 3 كيلومترات داخل الحديقة الوطنية لإيغواسو، مدرجة كتراث طبيعي عالمي من قبل اليونسكو منذ عام 1986. تغطي الحديقة أكثر من 185 ألف هكتار، وتحتضن واحدة من آخر الأجزاء الكبيرة المحفوظة من غابة الأطلسي. وفي قلب هذه الغابة هناك قوة لا تنام أبداً، أكثر الشلالات مهابة، تعرف باسم حلق الشيطان، شق على شكل حرف يو بارتفاع يزيد عن 80 متراً، حيث يزأر نهر إيغواسو كأنه رعد متواصل قادم من الأعماق. هناك يرتفع ضباب دائم إلى السماء، وتظهر أقواس قزح حتى من دون مطر. الصوت قوي بقدر الصمت، لأنه أمام هذه العظمة تتبخر الكلمات. حول الشلالات تمتد الممرات فوق الهاوية، وكل خطوة تبدو عبوراً بين عوالم، بين المقدس والبري، بين اللامرئي واللامحدود. في السماء الطيور الجارحة، طيور السنون والغربان الزرقاء الشهيرة ترسم رقصات غير مرئية. وفي المياه الكابيبارا، ثعالب الماء والتماسيح تشارك المسرح مع آلهة الماء. شلالات إيغواسو اختيرت كواحدة من عجائب الطبيعة السبع الجديدة في تصويت عالمي نظمته New 7 Wonders عام 2011، وليس صدفة. كل شلال هو بيت شعري، وكل قطرة صلاة. على الجانب البرازيلي الرؤية أكثر بانورامية. من على منصة المراقبة يرى العرض كاملا، سيمفونية الشلالات، والضباب يرقص مع الريح، والزمن معلق. يقول البعض إن زيارة إيغواسو تشبه المعمودية على يد الكوكب نفسه، وربما هي كذلك، تجربة يلمس فيها الخلق الجلد وتنحني فيها الروح. في الصيف يمكن أن يتجاوز تدفق المياه 6 ملايين لتر في الثانية، انهيار طاقة يتكرر كل يوم بلا انقطاع، بلا تراجع، ثبات شيء صمم ليبقى. مسارات الحديقة مثل مسار الشلالات تكشف زوايا سرية، شلالات صغيرة، برك مخفية، ونقاط تفتح فيها الغابة، وكأنها تقول: انظر ولكن باحترام. هناك كل زائر ليس سوى جسيم صغير أمام قوة أعظم. الضجيج المستمر يطهر، والريح برائحة الماء تهمس، وكأننا في المكان الصحيح. شلالات إيغواسو تشبه معمودية، تدخلها بشكل وتخرج متحولا، مبتلا بالروح، مغسولا من الداخل، وكأن الخالق يقول: ابدأ من جديد. أنت الذي تشاهدنا على التلفاز، إذا كانت هذه الرحلة تلمس قلبك فقد حان الوقت لتضع إعجابك بهذا الوثائقي. ساعد في إبقاء هذه الرحلة حية عبر كوكبنا. لكن الرحلة لم تنتهي بعد. ستأخذنا إلى أحد أكثر الأماكن رمزية في البرازيل، حيث يلتقي البحر بالغابة والمقدس بالخرسانة. استعد لمدينة الأعاجيب. ريو دي جانيرو والساحل الأخضر، العناق الأخير بين المقدس والبحر.
هناك أماكن لا تحتاج إلى تعليق لأنها ولدت شعراً. ريو دي جانيرو واحدة من هذه المعجزات المرئية، حيث يبدو أن الخلق وقع بالحب على كل منعطف، كل جبل، كل خليج، عناق بين الغابة، الجبل والبحر. مدينة ريو تتشكل من تناقضات: طبيعة وإسمنت، صمت وحشود، إيمان وحركة، مسرح قرر الخالق أن يضع عليه توقيعه الأوضح. من أعلى كوركوفادو يفتح المسيح الفادي ذراعيه فوق ملايين الأرواح، رمز للسلام، للإيمان، للاحتواء. واحدة من عجائب الدنيا السبع الحديثة، مرفوعة ليس بيد الإنسان بل بالإيمان. تحت ذراعيه تنتشر المدينة بين الجبال والبحر. خليج غوانابارا يلمع كمرآة حية، جبال خضراء، تلال، قوارب، جزر، وجبل باو دي أسوكار، واحد من أكثر المشاهد المصورة في العالم. من باو دي أسوكار إلى بحيرة رودريغو دي فريتاس، من كوباكابانا وإبانيما إلى الخضرة الأبدية لغابة تيجوكا، أكبر نظام بيئي حضري على الكوكب. لكن ريو لا تنتهي هنا، فهي تنساب على الساحل وتلتقي بجنة مستمرة تسمى الساحل الأخضر، سلسلة من الخلجان والجبال وغابات الأطلسي التي تلامس البحر. في أنغرا دوس ريس تبرز أكثر من 300 جزيرة بين المياه الخضراء، أشهرها إيلا غراندي، محمية بيئية بمسارات، شواطئ بكر، وخليجات تبدو كأنها خرجت من صلاة. يحتضن الساحل الأخضر واحدا من أكثر مقاطع غابة الأطلسي حفظا، وعلى كل منعطف من طريق ريو سانتوس يظهر بطاقة بريدية جديدة، مشهد يتغير دون أن يفقد روحه. في باراتي تهمس الحجارة الاستعمارية والتاريخ بين مياه هادئة، مدينة معترف بها كتراث عالمي من قبل اليونسكو، حيث الثقافة والطبيعة والروحانية تمشي متشابكة الأيدي. الساحل الأخضر هو المكان حيث تلمس الغابة البحر، حيث يستريح الخلق وتسخن الروح، عناق بين الأخضر والأزرق، بين المقدس والأبدي. هذا هو البرازيل الذي يذكرنا أن الجمال أيضا رسالة، وأن الطبيعة شعر حي، وأن كل منظر طبيعي هو دعوة للشكر على كل ما أعطينا وغالبا لا ندركه. هل تشاهدنا الآن على التلفاز ووصلت إلى هنا؟ إذن خذ هاتفك وأخبرنا أي وجهة لامست قلبك أكثر. مشاركتك تصنع كل الفرق. وتأكد أيضا أنك اشتركت هنا في كوكبنا، وشارك هذا مع من يحتاج أن يرى كم أن البرازيل عظيمة بطبيعتها، وكم أن الخالق كان كريما مع هذه الأرض المباركة. لكن الرحلة لا يجب أن تنتهي الآن. وثائقينا الأخير أخذك إلى ما وراء سهول جنوب إفريقيا. هناك أيضا نحت الخالق مناظر طبيعية بأطراف أصابعه. إذا لم تره بعد فالوقت قد حان.
وصلوا هذه الرحلة عبر الكنوز الأكثر خفاء على الكوكب، لأنه طالما هناك عجائب في العالم سنكون هناك لنظهرها. اكتشف الاستثناء حول العالم عناق، وإلى الرحلة القادمة.